السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. واش راكم خياتي؟ واش حوالكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل بخير وتكونوا بأفضل صحة وبأحسن حال. نقول لكم مرحبا بكم في قناتكم ومرحبا بكم في الفيديو تاع نهار اليوم اللي راح يكون موديلات تحفة، موديلات متنوعة من قنادر صيفية. بدون إطالة نبدأكم بهذه التحفة اللي جاية في ال simple، الخيطة نتاعها وبقماش الفيبرا 4K، جاية double cloche. اما الموديل الثاني هذه ايضا بقماش الفيبران 4K وفي الحزام جاية بقماش الكرب. نمر لهاد القندوره، هذه جاية بطرز الميكرو كما راكم تشوفوا خياتي، في الصدر وفي les manches جاية بقماش الفيبران 4K، فيها بزاف les couleurs وجاية double cloche، كامل les couleurs تاعها ولا اروع. اما هاد الموديل هادي جاية بقماش الايروبيك وبالقماش المنمر كما راكم تشوفوا خياتي، خيطها simple بهادوك les boutons. ونمر لهاد القندوره جاية بهداك ال galon في الصدر وفي les manches، وجاية بقماش الفيسكوز. اما هاد الموديل هادي جاية بقماش الفيبران ال satiné بالحجره كما راكم تشوفوا خياتي، قماشها ولا اروع، جاية الخيطه نتاعها بهذيك السفيفه في الصدر وفي les manches. نمر لهاد الموديل هادي جاية بطرز الميكرو كما راكم تشوفوا خياتي، في الصدر وفي les manches، وجاية بقماش الفيبران décharge. اما هاد القندوره هادي جاية بقماش الفيسكوز. نمر لهاد القندوره هادي جاية double cloche، جاية بهداك ال galon في الصدر وفي les manches، فيها بزاف les couleurs وجاية بقماش الايروبيك كامل les couleurs تاعها ولا اروع. اما هاد القندوره هادي جاية الخيطه نتاعها بال biais كما راكم تشوفوا وبهادوك les boutons، جاية بقماش الفيبران. نمر لهاد القندوره هادي جاية بقماش الفيبران موديل في ال simple كما راكم تشوفوا، الخيطه نتاعها فقط بهادوك les boutons في الصدر. وبهاد القندوره وصلت الى نهاية هاد la vidéo، ما بقى لي غير نقول لكم تهلاو في رواحكم خياتي، ونتلاقاو ان شاء الله في فيديو اخر مع موديلات اخرى. ما تنساوش ديروا j'aime الفيديو. سلامي لكم والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.